اهلا الغزالات ديالي، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ بخير مزيانين. نتمنى ربي يلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. اليوم جيت نشارك معكم هذا الموديل. غادي نوريكم الطريقه ديال الفصاله ديال الجزء اللي في الاعلى، كما انني سبق وريتكم الطريقه ديال الفصاله ديال السروال. وغادي يكون هذا الجزء الاول، وان شاء الله الجزء الثاني غادي يكون فيه التطبيق على الثوب بالمقاس ديالي ان شاء الله. المهم اول حاجه اللي غادي نحتاجو في هذا الموديل هو الباترون الاساسي، يعني الباترون العادي اللي كنخدم، اللي خدمته معكم سبق، اللي خدمته معكم يعني في بزاف د الموديلات. يعني هذا الباترون الامام غادي نزيد نحرف لكم الرقبه هكذا باش توضح لكم اكثر بانه راه الامام ماشي الخلف. وطبعا راه باين حتى من التحريفه ديال التحريفه ديالكم اولا ديال التركيز. الحاجه اللي مختلفه في هذا الباترون هو انني في النورمال حنا كنخدموا على واحد هكذا وكنحطوا على ثوب متني. اليوم لا، اليوم غادي نحتاجوا باترون هكذا يكون مكمول، يعني مرسوم. انت كترسم الجزء يعني الجزء وكيكون عندك الورق ديال الباترون متني. يعني يعني هذا الموديل كيتحتاج الباترون. غادي نجي هنا للكتف من واحد الجهه، يعني من هذه الجهه هذه اللي كتشوفوا معايا غادي نهود ب6 سنتيم، اولا نجي للنصف ديال الكتف ديالي، كيبقى على حسب الاختيار ديالكم. وكنهود بخط مستقيم حتى للمكان اللي بغيتو تحدوا فيه الصدايف. في هذا الموديل هذا يعني كيوقف عند خط الخصر، يعني داك الصداف اللي كاينين في هذا الموديل كيوقفوا عند خط الخصر. يعني هذا الجزء العلوي من هذا الباترون هو اللي غادي نحتاج. يعني غادي نقطع داك الجزء اللي انا يعني حددت اللي غادي نخدم عليه، وغادي نحيد داك الجزء السفلي لانه ما غاديش نحتاجو. المهم هذا هو الجزء العلوي اللي غادي نخدم عليه الباترون ديالي، لانه ضروري هذا الموديل خصو الباترون. هنا واحد الحاجه خصني ندخلها، اولا خصني ندخل واحد التحسين. بما انه اي حاجه كتكون عندنا فيها قصه من محيط الخصر، ضروري ما كنعملوا واحد الخطوه مهمه جدا هكذا باش ما كيجيش يدفو تحت في داك يعني في داك الشرك ديال داك التقطيعه. فضروري كنطلع من الجوانب من 2 سنتيم، في بعض الاحيان حتى 3 سنتيم اللي كنطلع من الجوانب، وكنجيبها للنصف ديال الربع. فهمتوا؟ كما غادي يتوضح لكم في الفيديو. الخطوه هذه كنعملوها بهاد المسطرات هادو بيروكي، يعني بهاد المسطره. فانا لحد الساعه باقي كيتخلطوا لي الاسماء ديالهم، مره كنقول لكم بيروكي، مره بيستولي. المهم يعني بهاد المسطره هادي، هاد المسطره المقوسه، فهي كنخدموا بها بحال هاد الشكل هذا. فانا دابا عندي باترون غير مصغر، فغادي نحاول انني نعملها باليد ديالي. دابا غادي ندوزو للخطوه الاولى، هي انني غادي نقطع داك الخط اللي عملت، اللي هوت من في الكتف ب6 سنتيم. غادي نقطع داك الخط باش نحصل هكذا على هاد الفرق هكذا، ياك. دابا هذا هو اللي غادي نخرج منه الباترون، يعني اللي غادي نخرج منه الموديل ديالي ان شاء الله. فغادي نجيب الثوب ديالي بهذا الشكل. الثوب انايا مثلا عندي على واحد، فانا جبت هنا غير الورق. المهم نتوما غادي تفهموني. هنا غادي نحط هاد الجزء الاولاني وغادي نشبرو بليزي بانجل، ياك ما يكون عندكم طبعا ثوب كبير. وغادي نجي من داك الجهه اللي قطعت بالمقص، غادي نخرج ب 2 سنتيم. غادي نخرج هكذا ب 2 سنتيم. فانا هنايا غادي نوريكم الطريقه ديال الفصاله، كيف يمكن لكم تفصلوا. ومي غادي نجي نخيطها معكم ان شاء الله. غادي نوريكم كذلك طريقه اخرى كيفاش تعملوا تفينيو داك البلاصه هذه. المهم نتوما غير تبعوا معايا وان شاء الله غادي يجيكم موديل واعر واعر. اصلا راه كيوت هذا الموديل وكيجي شيك بزاف. فانا يعني خرجت بواحد 2 سنتيم، وغادي نطراسي على الباترون ديالي العادي. نفس الطريقه اللي عملت مع هذا الجزء غادي نعمل مع الجزء الاخر من الباترون.
فكما كتلاحظوا حتى هاد حتى الجزء الاخر من الباترون هذا بجوج بيهم دابا امام، حتى هو خرجت فيه من ديك الجهه اللي قطعت بالمقص. داك الخط اللي عملت خرجت ب 2 سنتيم حتى هي. واضح؟ دابا هذا هو الجزء اللي غادي نقطع. دابا حنا كنحسب انني حاطه هذا الشيء، يعني هذا الباترون حسبت انني حطيته على ثوب، يعني هذا دابا اللي انا رسمه فوق منه غادي نفترضوا انه هذا هو الثوب ديالي، فانا هنايا عامله الثوب على واحد. كما كتشوفوا انا حددت لكم داك 2 سنتيم اللي خرجت من كل جهه غير باش توضح لكم الصوره. دابا غادي نقطع بالمقص وغادي نرجع معاكم. هذا هو الامام ديالي من بعد ما زدت فيه داك 2 سنتيم من كل جهه. دابا غادي نفصل معكم الظهر، يعني غادي نحتاج الباترون العادي تاع الظهر، يعني كنعاودو ب 2 سنتيم في الرقبه ديال الخلف وكيما خدمنا عادي. يعني انا الدروس اللي غادي تحتاجوا غادي نخلي لكم في صندوق الوصف ان شاء الله. دابا غادي نشبر الثوب ديالي، غادي نتني واحد الجزء منه على اثنان بهذا الشكل، وغادي نحط الباترون ديالي. طبعا غادي يكون متني. الظهر غادي يكون متني ما فيه حتى شي فتحه، ولكن الا كنا بغينا نعملوا السحاب في الخلف يعني في الظهر، فهنا غادي نخليو طبعا يعني غادي يجي لنا ظهر مفتوح، وغادي نخليو 2 سنتيم ديال السحاب. فانا هنا ما غاديش نعمل السحاب، غادي نعمل طريقه اخرى ان شاء الله. بالنسبه لطريقه الصلاه مي غادي نجي نخيطو، غادي نوريكم طرق اخرين ان شاء الله باش تفهموا جميع الطرق، باش كيف ما بغيتو تخيطوا ان شاء الله. كذلك الظهر غادي نقطعو ونرجع معاكم. كما كتشوفوا هذا هو الظهر ديالي. انا حصلت على الظهر بهذا الشكل هذا، وحصلت وعندي الامام بهذا الشكل. ياك دابا ما عليا غير نفصل الاكمام، وعاد غادي نمشي للجزء السفلي. هنايا في هذا الجزء هذا غادي نرجع نتني الثوب ديالي. الثوب البنات غادي نحتاجو هنايا 2 متر ونص باش نفصلو لداك الجزء العلوي. هنا غادي نعمل غادي نحدد واحد الخط هكذا باش نحس يعني نتاكد انني كنرسم الباترون ديالي نورمال. غادي نعاود ب 14 سنتيم، وغادي نخلي لكم حتى الطريقه ديال الرسم ديالكم بالتفصيل غادي نخلي لكم في صندوق الوصف الفيديو الخاص به. هنا غادي نعمل الطول ديالكم. غادي نحدد الطول ديالكم ديالي مثلا 60 ولا 50 ولا شحال ما عندك في الطول. طبعا الا كنتو غادي تعملوا الباندا في الكم، فانتوما كتعملوا الطول ديالكم وكتنقصوا منه العرض ديال الباندا. فهنا باش نجي نعمل داك الخط كنحسب هاد الدوره هادي ديالكم، الدوره ديال التركيز الامام، وشحال ما جبرت كنقص منه واحد وكنحطوه هو خط. كما غادي تلاحظوا معايا في الفيديو كندور السنتيم ديالي على هاد الحردة الإبط بهذا الشكل هذا. مثلا جبرت 27، غادي نعمل 26 على هذا الخط، يعني داك 26 خصها تجيني لا داك الخط ديال 14 سنتيم اللي هاوت به. غادي نحدد داك النقطة وغادي نجيب هذا الخط بهذا الشكل. غادي نقسم هذا الخط على 2، وغادي نرجع نقسم كل نصف على 2، يعني بالمجموع غادي نقسمو على 4. بالنسبة للجهة اللي في الأعلى غادي نطلع ب1.5 ونقوس هكذا، والجهة اللي في الأسفل غادي نعاود ب1.5 ونقوس. غادي نجي للأسفل ديالكم غادي نحدد الوسع اللي بغيت. فأنا مثلا بغيت تجيني كشكشة غادي نعمل الوسع اللي بغيت، لأنه هذا الموديل جا فيه كشكشة من الأسفل صافي. وغادي نصل بخط غادي يوضح لكم اكثر الطريقه ملي غادي نكونوا كنفصلوا نخيطوا ان شاء الله في الموديل الكبير. فهذا هو الكم ديالي، جوج الاكمام بهذا الشكل حصلت اليوم. دابا غادي ندوز معكم باش نفصلوا داك جوج الاجزاء اللي في الاسفل. كما كنلاحظوا باللي الموديل ديالنا فيه قصه في محيط الخصر ياك. فانا هنايا عندي داك القصه عندي جوج د الكلوشات، يعني جوج د الطبقات كلوش. غادي نشبر الثوب اللي بقالي، غادي نتني هكذا على المثلث، يعني شكل مثلث، وغادي نرجع نتني هنايا على 2، غادي نرجع نتني على 4. الطريقه ديال الفصاله ديال الكلوش راه انا عملت لكم درس مفصل على الطرق ديال الكلوش بجميع الانواع ديالها. غادي نرجع نتني الثوب عفوا
الثوب ديالي على يعني على 4 بهذا الشكل. أنا هكذا تنيتو على 4 كما كتلاحظوا. ها هو، يعني ها هو متني على 2 ياك، رجعت تنيتو على، ها هو متني على 2 رجعت تنيتو هنا على 4. صافي. دابا شنو غادي نعمل؟ إلا لاحظنا بأنه الموديل ديالنا فيه كشكشة، يعني واخا هو كلوش ولكن فيه كشكشة، غادي نجي من الأسفل وغادي نحسب الطول ديال التنورة الأولى، يعني التنورة اللي طويلة أولا داك الجزء الكلوش اللي طويل غادي نحسبو من الأسفل ياك، وغادي نجي من الراس ديال داك المثلث اللي عملت، وغادي نشوف شحال جبرت حتى لديك النقطة اللي عملت في الأول، وغادي نبقى ندورها كاملة. هنا غادي تلاحظوا غادي يجيني هاد الوسع هذا ما غاديش يجيني قد الخصر ديالي ياك. علاش ما يجينيش انا قد الخصر؟ لانه اصلا عملت واسع حيت غادي نعمل كشكشه. كنتمنى انه يكون واضح. غادي نحاول نحدد شحال عملت انايا الطول ديالي، وغادي نبقى ندور السنتيم بهذه الطريقه هذه حتى نحصل على الدائره ديالي وتعطيني الكلوش. قلت لكم غادي يجيني محيط الخصر واسع، ولكن انا عملته هكذا قصدا باش انني زدت فيه، باش انني غادي نعمل له كشكشه في الخصر. دابا غادي نقطع هاد الجزء هذا، وباش نرجع نفصل معكم الجزء اللي قصير. دابا هذا هو الجزء السفلي اللي جاني طويل. دابا غادي نعمل الجزء الثاني، غادي يكون نصف ديال، مثلا هذا عندي الطول فيه 60 سنتيم، الجزء يعني الجزء ديال التنوره ولا شنو غادي نسميوها مشات لي من بالي. داك الكلوشه الثانيه غادي تجيني فيها 30 سنتيم، يعني يجيني النصف ديال الطول ديال السفليه. ونفس الطريقه اللي عملت داك الثوب اللي بقى لي، نفس الطريقه غادي نعملها. شنو غادي نجيب داك الخصر ديالي هذا هو نفسه، غادي ناخذ به العبار، آه غادي نحطو هكذا على داك المثلث، غادي ناخذ هذا العبار هذا باش يجيوني قد بعضياتهم، وغادي نحدد النصف ديال هاد الكلوشه الكبيره يعني الطويله، غادي نحدد النصف ديالها هو اللي غادي نعملها بالنسبه للكلوشه القصيره. المهم البنات دابا غادي نرجع باش نمونطي اولا باش نجمع يعني البياسه ديالي. جيت هذيك الاجزاء ديال الامام تنيت 2 سنتيم، سنتيم للداخل، وخليت عفوا انا خليت 4 سنتيم ماشي 2 سنتيم البنات، خليت 4 سنتيم. غادي ندخل 2 سنتيم للداخل، وغادي تبقى لي 2 سنتيم غادي نحطها هكذا على بعضياتها، يعني 2 سنتيم للداخل و2 سنتيم خليتها هو مكان اللي غادي يكون عندي فيه الازرار. كنتمنى انه يكون واضح. غادي نجي للكتف، يعني غادي نشبر بالخياطه غير باش نسهل على راسي، وغادي نجي وغادي ندوز خياطه على بعد سنتيم اولا 2 سنتيم، كيف ما بغيتو دوزو على سنتيم هكذا، على سنتيم تعاودوا نيشان كما يمكن لكم دوزو على داك 2 سنتيم كامله اللي خليتو. فهذه الطريقه باش انني ما غاديش نخلي الصدف كيتشدوا، غادي نعملهم غير ديكور فقط. اما الا بغيتو انكم تعملوا الصدف فغادي هادشي هذا غادي نشرح لكم اكثر ملي غادي نكون كنوري لكم على الثوب. صافي من بعد ما رتقت يعني ما خيطت الامام، غادي نحط الكتف على الكتف والوجه عند الوجه، الظهر والامام مع بعضياتهم، وغادي نخيط الاكتاف هما الاولانيين. كنتمنى البنات يكون واضح، حاولت انني نوضح لكم ما امكن، وغادي نزيد ان شاء الله نشرح لكم الموديل اكثر من غادي نفصلوا معكم في الثوب ان شاء الله. غادي نفصل معكم السروال كذلك حتى هو غادي نشارك معكم، وغادي نشارك معكم حتى بالنسبه يعني
للجزء العلوي اللي هو الشوميز. هنا البنات في هذا الجزء هذا اللي كيجيوني الصدف كما كتلاحظوا. هنا كيجيوني الصدف. انا عملت لكم هاد النقيطات غير باش يبان لكم زعما فين كيكونوا عندي الصدف ان شاء الله. دابا غادي نجيب البنات عندي نجيب داك جوج ديال الكلوشات اللي عندي، نقدروا نقولوا تلانير، غادي نجيبهم بجوج بيهم. قبل ما نكرشهم بهذا الشكل هذا البنات، قبل ما نعمل الكشكاشه، غادي نشرك داك جوج ديال الكلوشات مع بعضياتهم. يعني دابا انا خدامه مثلا في الامام، غادي نجيب الكلوشه الاولى، يعني هذه اللي طويله، وغادي نحط عليها يخرى اللي قصيره من الفوق. وعادك غادي نعمل داك الكشكاشه. الكشكاشه تعملوها بالطريقه اللي بغيتو، اما كتكبروا الغرزه ديال الخياطه ديالكم وكدوزوا جوج خياطات وكتجروا الخيوط ديال اللي كيكونوا يعني غرزه واسعه، اما بيداكم، اما كاينه دواسه اولا صباطه خاصه بالكشكاشه. المهم ديك الساعات كنكشكش هكذا كنجمعهم حتى كنحصل على العبار ديال الخصر اللي عندي في الجزء العلوي بهذا الشكل هذا. صافي هنا كنكون ديك الساعات كملت الموديل ديالي. طبعا نفس الطريقه اللي عملت الامام كنعملو للخلف، وكنلصق من بعد الاكمام ديالي حتى كنكون عملت لهم داك الباندا في الكم، وكنكون كشكشت الكم كذلك في الاكمام. صافي هنا كنكون كملت الموديل ديالي. طبعا كنعمل يعني كنعمل الحزام. كنتمنى الموديل اليوم يكون الاعجاب ديالكم وتكونوا استفدتوا شي حاجه. الا بغيتوا انكم تفينيو الرقبه وتعملوا رقبه طالعه فيمكن لكم تفينيوها. بغيتوا انكم تعملوا سحاب من الخلف وتعملوا الرقبه ديالكم مجموعه، تعملوا سحاب من الخلف، كيبقى حتى هذاك اختيار ديالكم. غادي نزيد نوريكم انا كيفاش غادي نعمل هذا الموديل ملي غادي نطبقوا على مقاس ديالي ان شاء الله. المهم تبقاو على خير، ما تنسونيش من لايك، وخلوا لي التعليقات ديالكم، وخلوا لي الكومونتيرات ديالكم اللي بصراحه كتفرحني. واي موديل بغيتو خليوها لي في الانستغرام اللي كنخلي لكم دائما في صندوق الوصف. تبقاو على خير، الى فيديو اخر ان شاء الله. السلام عليكم.